اهلا بيكم تاني مع كايرو دار مع statistics for 3 secondary school for language school. وبنعمل continue لشابتر 3 we study before the standard normal variable. النهارده هنكمل معاكم لما نتكلم على النورمال راندوم فاريبل، لما اتكلم بقى على النورمال عند اي ميو وعند اي اكس، لان كنت اديتك في الستاندر وقلت لك ان احنا في الستاندر عندنا ميو ايكوال 0 وسيجما ايكوال 1، ده اسمه ستاندرد نورمال فاريبل. انما لما اكلمك بقى على النورمال عند اي ميو وعند اي اكس، انا حر اعمل مين للناس الداخلين بتوع ادبي، واعمل مين للناس بتوع علم علوم، واعمل مين للناس بتوع داخلين علم رياضه. فانا بصنفهم ليهم مين وليهم ستاندرد ديفيجن اللي هو السيجما. فالاي مين والاي ستاندرد ديفيجن اقدر اشوف الكيرف بتاعي هحركه ازاي بقى لما يبعد شويه، اقدر ارجعه تاني ازاي لزد. وهنسمي دايما النورمال راندوم فاريبل هسميه دايما اكس. يبقى احنا كنا بنسمي الستاندرد زد، انما هنا هنسمي النورمال راندوم فاريبل هنسميه اكس. يبقى عايز احول بقى الاكس بتاعتي دي لزد، وعشان احولها فروم اكس تو زد بعمل الفاليو بتاعت اكس ماينس ميو اوفر سيجما. مين ميو بقى؟ اللي هي المين، اللي هي الاريثمتيك مين، اللي هي ايوه اكسبكتيشن، كل ده اسمه ميو. مين السيجما؟ الستاندرد ديفيجن اللي هي روت الفاريانس اللي هو سيجما سكوير. يبقى اقدر ازاي احول فروم اكس تو زد ان انا اخد الفاليو بتاعت اكس واعملها ماينس ميو، كل ده اوفر سيجما. يبقى اقدر احسب الفاليو اوف زد واحول فروم نورمال تو ستاندرد لما اخد الفاليو بتاعت اكس اعملها ماينس ميو كله اوفر سيجما. يعني تعالى لما احول انت عارف دايما هجيب probability بعد ما احول واخلص. فلو انت عايز النمبر اوف ستودنتس مثلا اللي هم جايبين مور ذان 95%، فبتقول والله انا هجيب البروبابيلتي بتاعتهم واعملها تايمز التوتال نمبر بتاعت الستودنتس. يعني سي في علم علوم عندي مثلا 40,000 طالب، فالبروبابيلتي بتاعتهم طلعت 0.7 مش او 0.32 مش عارف كام. فتعمل بقى البروبابيلتي بتاعتهم تايمز التوتال نمبر بتوع شبكه العلوم، اعرف انا عايز كام نمبر هيدخل لي كليات طب، كام طالب هيدخل لي كليات علوم، كام طالب هيدخل لي كليات حربيه. يبقى انا لما احب اجيب نمبر اوف ستودنتس بجيب البروبابيلتي بتاعتهم واعمل تايمز التوتال نمبر اوف ستودنتس اللي انا عايزه. لو انا عايز اجيب بقى البرسنتج بتاعتهم، عايز اجيب هاو ماني برسنت، كام برسنت بيمثلوا كام برسنت دول. فلما احب اجيب البرسنتج لاي ستودنتس مثلا اللي جايبين اكتر من 95% مثلا او اي حاجه، بجيب البروبابيلتي اللي انا جبتها واعملها تايمز 100 والريزلت هتبقى برسنتج. يبقى ممكن اطلب منك probability، ممكن اطلب منك number of students، ممكن اطلب منك number of اي حاجه، ممكن اطلب منك percentage. فتعالى نشوف. بيقول لي بقى هنا بيحدد لك في السؤال، ما بيقولكش بقى if z is standard normal، لا بيقول لك x is a normal. هنا لازم بقى يبقى عندك الميو هي ميو والسيجما هي سيجما، مش الميو بزيرو والسيجما ب1، لا ده لاي ميو مين، لاي مين ميو اي ستاندرد ديفيجن سيجما. بيقول لي find probability of x less than mu، find probability of x greater than mu، find probability of x greater than mu plus 2 سيجما. فانت مش هتعرف تشتغل غير لما تحول لي الاكس الى زد عشان تحوله لستاندرد. فتعالى ناخد الاكس مثلا نحولها الى زد. ازاي؟ هناخد دي نحولها الى زد، هناخد قيمه اكس دي نعملها قيمه اكس هي ميو، اي قيمه بقى اسمها ميو، اي رقم اسمه ميو، بعمله ماينس ميو اوفر سيجما. وانت عارف ان ميو ماينس ميو بزيرو، يبقى زيرو اوفر سيجما بزيرو. بقت عندك الاريا رجعت تاني بقى للستاندرد. لما اقول لك هات لي الاريا تو ذا ليفت اوف زيرو، الاريا ليس ذان زيرو تقول لي 0.5. زيها برضو لما اقول لك جريتر ذان ميو، فبرضه هتبقى جريتر ذان زيرو هتبقى 0.5. تعال نشوفها مع بعض كده. لما جريتر ذان ميو ادي حولت ميو ماينس ميو اوفر سيجما طلعت زيرو، الاريا اكبر من زيرو ب 0.5. ولما اجي اقول لك اكس جريتر ذان، هات البروبابيلتي بتاعت اكس جريتر ذان ميو بلس 2 سيجما، ده نمبر
اعمله ماينس ميو اوفر سيجما، بس هتحول لي الاكس الى زد. النمبر ده اعمله ماينس ميو اوفر سيجما، كنسل ميو ويز ميو، 2 سيجما اوفر سيجما، كنسل سيجما والسيجما، فطبعا ادينا 2 بس. فهاجي ارجع بقى لشابتر 2، انا عندي 2 اعمل لي تو ذا رايت اوف 2. هل الرسم بتاعي الجراف بتاعي تشيدد بارت مر بالزيرو؟ لا، يبقى نعمل ماينس فروم 0 لانفينيتي يبقى 0.5 ماينس فروم 0 تو 2، واقدر 0.5 ماينس probability فروم 0 تو 2. اجي من التيبل نحسب ال2 تحت الزيرو بكام، اعمل 0.5 ماينس اللي هطلعه من التيبل، نعمل الانسر تبقى الفاينل انسر 0.0278. نتمرن اكتر على النورمال راندوم فاريبل. ادانا المين اللي هو الميو 0.35 بس ما ادانيش السيجما، ادانا الفاريانس، والفاريانس خلي بالك اللي هو سيجما سكويرد، يبقى انت مضطر تجيب سكوير روت لل 0.25 اللي هو 0.5. سؤال بيقول find first of all probability of x greater than 0.6. عايز study تانية لما x between negative 0.35 and 0.95. تعالى ناخد حالة حالة بس نكتب الداتا بتاعتنا. لما يبقى عندي ميو 0.35 وخدنا السكوير روت فطلع 0.5، وطبعا المفروض ان انا احول اكس الى زد واعمل الفاليو بتاعت الاكس ماينس ميو اوفر السيجما بعد ما احول اكس لزد، وبعدين نرسم وبعدين نطلع شغلنا. فلما عملنا تشينج اكس تو زد عملنا ال 0.6 ماينس الميو اوفر سيجما، طلع الريزلت 0.5. رسمنا ولما طلع رسمنا اكبر من 0.5 يبقى الجراف بتاعي نوت باس والزيرو، يبقى نعمل سبتراكشن فروم 0 للبعيد ماينس فروم 0 قريب، يبقى 0.5 ماينس فروم 0 ل 0.5. نكشف على 0.5 طلع 0.1915. نعمل السبتراكشن فطلعنا البروبابيلتي. الجزء الثاني بقى انا مدينا ما بين نيجاتيف 1 مدينا ما بين نيجاتيف 0.35 و 0.95. فطبعا انت بتحول اكس لزد وانت معاك الميو ومعاك السيجما، الميو 0.35 والسيجما 0.5. خلاص هنحول اكس الى زد 0.35 بالنيجاتيف ماينس ميو اوفر سيجما، و0.95 ماينس ميو اوفر سيجما. اقدر اطلع بعد السبتراكشن طلع بكام؟ تمام، واعملهم ماينس بعض واجيب الاريا بتاعتي واقدر احسب ما بين، انا بقيت دلوقتي ما بين نيجاتيف 1.4 و 1.2. طب ما هو نيجاتيف 1.4 و 1.2 الاريا بتاعتي باسز والزيرو، يبقى نعمل بلس للاريا وهقول من 0 ل 1.4 بلس من 0 ل 1.2. جبتهم من التيبل طلع 0.3849 بلس 0.4192. طلعنا البروبابيلتي وكده ابقى جبت الاريا بتوين نيجاتيف 1.4 and 1.2. تعالى ندخل بقى في الورد بروبلمز بقى. ولما ادخلك على الورد بروبلمز مهم قوي ان انا هكلمك على الفاكتور اللي انت هتسميه اكس، هكلمك على الهايت هتسميه اكس، هكلمك على الويت هتسميه انت اكس، هكلمك على مثلا الهايت اوف بلانت، اكلمك على الفوليوم بتاعت اي حاجه، اكلمك على الماركس اوف ستودنتس، هنسمي الحاجات دي اكس. ولما ادخلك في وورد بروبلم في شابتر 3 واتكلم على النورمال ديستريبيوشن، انت هتخلي بالك من كلمات بقى، تخلي بالك من اتليست معناها greater than or equal. اتليست هتبقى greater than or equal، more than هتبقى greater than او equal برضو ما تفرقش greater او greater than or equal. more than exceeds يبقى greater exceeds at least more than increase. كل ده معناه ان انت تحط اكس بتاعتك greater than اللي هو هيقول لك عليه الهايت بتاعك او اللينث وات ايفر زي ما هيقول لك. طب لما يقول لك at most، لما اقول لك بالكتير قوي انا معايا 5 جنيه، يبقى انا معايا 5 جنيه واقل.
او معيش، يبقى لما يقول لك بالكتير قوي ات موست يبقى less than، انما على الاقل انا معايا 5 يبقى greater than، معايا 5 واكتر. انما ات موست معناها less than. لما يقول لي smaller than، لما يقول لي decrease، لما يقول لي less than decreased، تمام، كل ده بمعنى ان انت less than. خلي بالك لما اقول لك بقى between، لما اقول لك اكس بتوين يبقى جريتر ذان مره وهنا سمولر ذان مره، يبقى اكس ما بينهم وهنا جريتر وهنا سمولر. يبقى انت عندك اكسبريشنز مهمه جدا لما اكلمك على جريتر ذان، لما اكلمك على سمولر ذان، باي معنى ليهم، اكسيدز، ديكريز، وات ايفر. فانت تبقى فاهم المينينج عشان تقدر تحدد البروبابيلتي بتاعتك هتحطه probability اوف اكس، هل جريتر ولا هل سمولر ولا هل بتوين. ده مهم جدا ان احنا نتعرف عليه، ونتعرف عليه ان شاء الله في الوورد بروبلمز اللي هناخدها في المره القادمه ان شاء الله.